السلام عليكم أخواتي في الله، مرحبا بكم في قناتكم دواؤنا بين أيدينا. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله أخواتي في الله أردت مشاركتكم في هذا الفيديو بعض الأدعية والأوردة لتيسير الولادة بإذن الله. كما نعلم أخواتي أن الولادة تعتبر من أصعب الأمور التي قد تواجهها المرأة أثناء حياتها، حيث تخاف كثيرا على نفسها وعلى جنينها المقبل إلى الحياة، وتشعر بالألم الشديد عند حدوث الطلق. ولهذا سنذكر في هذا الفيديو بعض الأدعية والآيات القرآنية الكريمة التي يجب قولها كي يخفف الله عز وجل على الحامل ألم الولادة وييسرها لها. أختي في الله، اخترت لك بعض الأدعية كما قلت التي تقال لتيسير الولادة وتسهيلها، راجين من الله عز وجل أن يخفف عنك ويرزقك الذرية الصالحة بإذنه. نبدأ على بركة الله. الأدعية كالتالي: أولا، اللهم يا خالق النفس من النفس، ويا مخرج النفس من النفس، ويا مخلص النفس من النفس، خلصني مما أنا فيه. ثانيا، يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد، أخرجني من حلقة الضيق إلى أوسع الطريق، بك أدفع ما أطيق وما لا أطيق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثالثا، اللهم أرنا من كرمك ورحمتك، وأخرج المولود سالما سليما عافيا متعافٍ، لا شر فيه ولا ضر. اللهم واجعله من عبادك الصالحين، وجنبه الشيطان، واجعله نصرة وذخرا وخيرا للإسلام والمسلمين. يا خالق النفس من النفس، يا مخلص النفس من النفس، يا مخرج النفس من النفس، خلصني. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. وكذلك أخواتي في الله، هناك أوراد لتسهيل الولادة، فيجب عليكم قراءة سورة الفاتحة 7 مرات، وآية الكرسي، وسورة الإخلاص والفلق والناس كل منها 3 مرات، وسورة الزلزلة، وكذلك سورة مريم. ثم قولي بسم الله 3 مرات، أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر 7 مرات على مواطن الألم. ثم بعد ذلك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 3 مرات، وحسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ثم اقرأي ال5 الآيات الأولى من سورة البقرة وأواخرها ابتداء من وآمن الرسول إلى آخر سورة البقرة. أحبائي في الله، إذا أتممتم الفيديو إلى الآخر، أنا مرجو منكم ترك تعليق بالصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم على الواتساب ليستفيد غيركم. شكرا لكم وبارك الله فيكم.